السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحة فطوركم وصحة رمضانكم، وربي يتقبل منا ومنكم. رانا الآن في المطبخ تاع أمي. واش نديرو؟ نديرو كمية من الماء المغلى كما راكم تشوفوا فيه، نديرو يغلي، وندير كمية من قشور الرمان. كما يقول أحد الصحابة: كلوا الرمان بشحمه فإنه دباغ للمعدة. بصح حنا اليوم ماناش راح نستعملوه دباغ للمعدة، راح نستعملوه دباغ للمنطقة الحساسة. شوفوا نديرو شوية، نديرو نخلوه يغلي حتى يطلق الصفورة تاعو هكذا. وكي نستعملوه نطفي عليه ونخليه يطلق. هاي ليكم كي نستعملوه ساخن، لاننا كون نستعملوه بارد ما يعطيناش المفعول تاعو اللي رانا نحوسو عليه. هذه هي، نستعملوه في بخاخ ونحطوه مباشرة في المنطقة الحساسة، يكون عنده ان شاء الله مفعول ينقص الافرازات، وعنده مفعول اخر. دوك هذا المفعول تصيبوه في العنوان ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.